عليكم، كي راكم دايرين احبائي متتبعاتي الاوفياء؟ مرحبا بكم في قناتكم، قناة ام كوثر للحلاقه والتجميل. نقول لكم صحة رمضانكم وصحة فطوركم، وكل عام وانتم بخير، ولا يجعل هذا رمضان يدخل علينا بالخير والبركة والهنا باذن الله، وتقبل منا اعمالنا يا ارحم الراحمين، قولوا امين. الفيديو تاع اليوم وال mélange تاع اليوم ساهل ساهل، اسهل مما تتوقعيه. قلت لكم غادي نوري لكم le plus tôt possible تاعي باش نديكم les mélanges. كنت راه طلبوا لي تاع ال mélange مع les mèches ولا صبغة فوق les mèches، باش بزاف اللي ما يبغوش ال racines تاعهم كحلين، يبغوهم marron. غادي ندير لكم اليوم صبغة سهلة بزاف. قبل ما نبدا ال mélange تاع اليوم، ما تنسوش بال j'aime، partage partage وال j'aime، كثر ال j'aime كي تبدا. نبداو على بركة الله. اللي يمشي معنية بهذا الامر اللي هي noir corbeau، احمر كيما d'habitude. الاحمر les corbeaux هادو ما ينجموش يديروا، ولا نفسجي، هاد الالوان ما ينجموش يديروا. اللي ينجموا يديروا اللي دارت les mèches ولا تفتيح ولا سحب لون ولا naturel tout simplement، بغات دير الصبغه. شوفوا هاد الصبغه تجي على حالتين، تجي على اللي فوقها les mèches، ولا تجي على اللي شعرها naturel وبغات دير هاد الصبغه توليها في البنيه. اصحاب الشيب معنيين بهذا الامر. هاد la teinture تجي تانيك لاصحاب الشيب، parce que علاه؟ فيها الرقم طبيعي بعد النقطة يعني ولا بعد الفاصله. وحده تقول les mèches وبغيتي، هذه عندها حالتين: تبغي ديري les mèches وديري هاد la couleur، ولا ديري la couleur وديري فوقها les mèches، كيما تبغي. de préférence ديري la couleur فوقها les mèches باش تخرج لك شابه، باش les mèches تاني كي يتصبغوا غاية. Bon، هي هذه هي رقم 7. هيا لا، رقم 7 في لوريات. هيا لا، رقم 7 أشقر فاتح tout simplement. الرقم العالمي تاعها 8.0. 7 أشقر فاتح blond clair. ديري هذه علبة كاملة كاملة، وديري معها مصحح أزرق، نقطة من المصحح الأزرق. هذا ما كان، نقطة نقطة قد هاك قد هاك، شوف قد هاك، ديريها معاه هاك نقطة، ما تكتريش. Bon، شروط هاد الصبغة: الا بغيتيها في ال clair روحي ديري 30 volumes، زعما بغيتي تخرج لك clair، وخلي la racine toujours التالية، toujours نقولها لكم باش ما تخرجش في ال orange. ولا بغيتي ت éviter ال orange، روحي directement ديري l'oxydant 20. 20 هو يتقلك ما تخرجش orange. اصحاب الشيب oxydant 20. Bon، علبة كاملة درتي هذه علبة كامله، ديري علبة كاملة، علبة كامله. هيا لا، 20 volumes ها ولا يتباع، ولا عطيني 20 volumes، هو قليل اللي يجيبوه. شوف هاي 20 volumes تخدمي به. اصحاب الشيب علبة كاملة من رقم 7 وعلبة كاملة من هذه الصغيرة اللي فيها 75 مليلتر، نقطة من المصحح الازرق. ديريها temps de pose 30 minutes كيما مداري، ومن بعد تغسلي شعرك normal. تبغي ديريها فوق les mèches، تحت les mèches، تبغي ديريها كصبغه تخرج لك في البنيه، تخرج شابه بزاف. هذه هي كتسيه صبغة عليه، تخرج شابه بزاف، بنيه شابه بزاف، surtout فوق les mèches، وثاني تجي فوق الشعر الطبيعي. كانت هذه هي تاع mélange تاع les mèches. وني كثر لكم بزاف الالوان باش ما تخلطوش، عندي لكم غير زوج تاع les mélanges ولا pas plus، ولا تزيدي لها غير مصحح باش تخرج لك شابه. كانت هذه هي فيديو تاع اليوم. نقول لكم تبقوا على خير، صحة فطوركم، صحة رمضانكم، وتقبل الله مني ومنكم، قولوا امين، صيامنا وقيامنا وصلاتنا. تبقوا على خير، دمتم في رعاية الله وحفظه، سلام.